صباح الخير عليكم، عاملين ايه؟ وحشني كتير كتير كتير. النهارده التلات، يعني اول جولة كده بعد غياب. هنروح نصور النهارده في سوق التلات اللي في الجيزة. لو جاية مترو هتنزلي مترو ام المصريين وتسألي على بنك ناصر الاجتماعي. بعد بنك ناصر الاجتماعي على اول الشارع هنا مسجد التوحيد. هتسألي على مسجد التوحيد، خشي الشارع اللي فيه مسجد التوحيد ده. الشارع ده هادي زي ما انتم شايفين، ادخلي فيه. تاني تقاطع شمال هتلاقي الشارع اللي كله قماش. وزي ما انت عاوزه بقى تشتري. وصباحكم فل، ومتشكره جدا جدا لكل اللي سأل عليا. ونقول بسم الله ونبتدي الجوله بتاعتنا. الناس كلها صاحيه بدري، صح؟ يعني انا حاسه الناس كلها، بصوا السوق، يعني احنا الساعه لسه 8، كل الناس صاحيه بدري. كل حاجه على ام عبد الله النهارده. اول واحده تقابلنا في الشارع ده ام عبد الله، جايبه القماش بتاع السواريهات اهو، قطع صغيره على حسب ما انتوا بقى عاوزين. بصوا يا بنات، ده عامل زي السرير الهندي وجواه حته قطيفه، ممكن تاخديها تعملها مفرش لترابيزه. وده المتر ب20 جنيه من ده. افردي كده، ممكن تتعمل ترابيزه سفره ولا لا؟ تتعمل في ملايات. طب استنوا بقى افردوها كده. المتر منها ب20 جنيه. بصوا فيها كام كنار، وممكن برضو سفره، ممكن سفره اهي. تنفع كنارات ملايات بالاورجانزا ومطرزه اهي، وينفع برضو مفرش سفره. المتر من ده ب20 جنيه، هو مطرز كده. مفيش الا لون النبيتي بس. مترين هيديكي. شوفي الكنار بتاعته حلوه قوي. بصوا ده قطيفه حلو قوي برضو، ده ينفع مفرش ترابيزه. ده ايه ده؟ جايباه رفيع ده يعني ايه؟ ده كتير. الاشكال كلها عندي. الاشكال كلها عندك؟ ايه ده الوش بتاعه ده؟ المتر برضو ب20؟ ده ب20 والعريض ده ب20؟ لا ده مش ب20، ده المتر ب10. ده المتر ب10. العريض احسن، يمشي معاكوا كذا طقم. ده المتر ب10. ده احمر، هو احمر ونبيتي، في الوان تاني. احمر ونبيتي وفي الوان تاني، هنتعبك معانا. في فضي بس حتت صغيره، الفضي دي تنفع مفارش برضه. ده القطيفه بتاعتها اهي. دي حتت صغيره بقى، عايزه اللي بتعمل فساتين تيجي تاخد منها. بصوا يا بنات، ده ابيض، ده ابيض اهو، بس ده مش طويل، ده مفرش ما يتعملش كنارات، ده حته صغيره. وريني اللي جنبك ده ايه؟ لا البطيخي ده، ايوه ده. بصوا ده جوبير. بصوا نرمي المنجيل ده كده. بصوا الجوبير ده حلو قوي. المتر الجوبير ده يا عبد الله بكام؟ بكام؟ 5 جنيه. 5 جنيه حلو قوي، لون بطيخي. خدش وريني حته الفشتكه دي. ده ايه ده؟ ده كم بالصدر بتاعه. لا كم بالصدر بتاعه اهو، مكان الصدر اهو ليه التقفيله. دي الربطه بتاعت الصدر من ورا. دي زراير اللي انت حذفتيها دي يا اختي. ودي الكمام بتاعته، هي حته كبيره، يعني ممكن اللي تاخده بقى هي تشوف تعمل فستان ازاي. اهو لون فستكه. تخيلوا بقى شكل الفستان عامل ازاي بقى لما تاخدي الحته دي وتعملي كمام والصدر، ويفضل بس الحته الستان من تحت، هيبقى تحفه بالنسبه للناس اللي بتفصل. اهو كامل، فاضل له ستان بس. في النهارده حاجات حلوه عند ام عبد الله بصراحه. ده ايه ده؟ ماسكه في نفسها عشان الترتر. امسكي معايا الاستك ده كده بيتمط، يعني ده استك. بصي بقى كده، ده صدر فستان اهو بالكمام بتاعته، ووشه اهو. وشه مكملش، ولا هي كانت اللي عايزه تعمله معرفش في دماغها تعمله ازاي، وكل دي قبه صدر. بصوا ده 3 ب10. ده جوبير بالمتر. ده 3 ب10. اتفضلي. وده برده 3 ب10. وده 3 ب10. وده بكام يا عبد الله؟ ده ب7 جنيه المتر. الله جميله قوي الفله الكبيره دي. الفله الكبيره دي بكام؟ هو 8 جنيه المتر. حلوه قوي دي برده. حلوه برده دي قوي. جايبه جوبيرات النهارده ابيض جميل جدا جدا جدا. حلوه قوي دي. شباب جنبك انا. حلوه اللون الجديده ام كرانيش. عبد الله دي بكام؟ اسيب لك الحاجه جنب. بصوا عندها سوسه اهي.
عندها صوصات اللي هي عظم وكمان الحديد. كل دي اشكال، كل حاجه بقى على حسب سعرها يا بنات، بس الاشكال حلوه قوي. الله حلو قوي الدهب العريض ده. خالتي بصوا ده، احنا قلنا ايه؟ ده برضو شكل تاني. 50 قلت كردي. ده لون بيج، في عندها ازرق واسود اهو. بصوا يا بنات عندها الفرنشه دي لسه جايباها المتر ب4 جنيه. المتر ب4 جنيه، لون جنزاري ولون اسود. في منها 4 حلو قوي. الشعره بتاعتها كثيف. في ابيض، في دي ايه دي. الله دي جميله قوي. دي بتاعت السجاد. الرابطه المعقوده دي شايفينها، دي بتاعت السجاد. ده كامل المعقوده دي يا عبد الله. عبد الله المعقوده دي بكام؟ حلو قوي. المعقوده دي بكام يا عبد الله؟ دي احلى. دي احلى واحلى، بس عايز تتغسل ولا هي لونها سكري؟ لونين في بعض اهو. دي حلوه قوي قوي دي للسجاد احلى. طب قولي لي بكام اللي بتقولي احلى واحلى دي؟ دي ب 10 جنيه المتر، وده ب4 جنيه صح؟ الوان كلها اهي. وعندكم كشمير، عندكم الرمادي، عندكم البني، عندكم الابيض، عندكم الجنزاري. دي حلوه قوي ام 10 جنيه دي، تقيله ومحترمه. لو انت الراجل ده جايب حاجات بصوا يا بنات احمد عمال لي هاتيلي حلوه قوي قوي دي. زودي حته يا ام عبد الله. كلها ايه؟ كلها شغل. عبد الله زودي حته. بس مش عارفه عباره عن ايه. استنى افردها كده واشوف عباره عن اباليك ولا عباره عن ايه دي. امسك اعمل ممكن تاخديها اباليكه اهي، بس كشمير. ابليكه كبيره اهي هتطلع ابليكه، وبعد كده ابليكه صغيره، يلا ابليكه كبيره هتطلع 4 كبار و4 صغيرين بالظبط. بس بصوا الشغل اللي فيها بقى حاجه تحفه. مش معايا فكه اصلا معايا بنات مش عارفه اقول لكم ايه. الجبيره دي بقى زي ما انتم شايفينها. دول بقى بكام؟ ومعلش بقى الاصوات دي، احنا لسه عند ام عبد الله. انت قلتي المتر بكام من دي؟ طب يا فين يا ام؟ ده ب 10 جنيه. المتر ب 10 جنيه. بصوا اهو، ده كده واضح اهو. ده المتر ب 10 جنيه. الاشكال تاني في حاجه عريضه اهي. بصوا دي عريضه ولا يتخيط. طب العريضه دي يا ام عبد الله عايزه من دي الوان مش 15 جنيه. ده ب 15 جنيه يا جماعه. العريضه دي ب 15 جنيه وعندكم ب 10 جنيه. عندي ده الفستان. ودي ايه شكله مختلف عن اللي انا شفته. طب اعدليه، طيب اعدليه عشان اعرف اشوفه. طيب ايوه كده حلو قوي. ده بكام ده يا عبد الله؟ ده 15. حلو قوي يا بنات. بصوا من ايه، من هنا لهنا، عشان خاطر دعاء ب 10. عشان خاطر دعاء ب 10 يا بنات. حلو والله. لا ده جميل والله قوي يا بنات. ده جميل، ده جميل جدا. ب 10 جنيه برضو سعره حلو. ده قالت لنا ب 10 ده برضو، بس برضو ده حلو. حلو جدا. اتحط على ملايه كده يبقى شكله شيك قوي. بصي دي حته باقيه مش جوبير. دي حته باقيه مش جوبير، بس عجبتني عشان خاطر اللولي اللي فيها ده. طبعا مش واضح اللولي اهو. شايفين اللولي ده؟ اللولي ده كبس. كل القماشه كده فيها لولي، بس جميله قوي. اللي شغال حاجه ابيض يتحط منها دي حته تبقى لذيذه قوي. اللهم صل على النبي. ايه ده يا عبد الله؟ ده لا امسكي كده يا عبد الله. مدام امسكي كده معايا. ده ايه الجبيره؟ ايه الجبيره اللي نص متر دي؟ بصي منين لحد فين؟ بصي بكام دي يا عبد الله المتر؟ المتر ب 20. جميله جدا يا بنات دي. بصوا يعني نص متر، طولها نص متر. عندك قصة عريض يا عبد الله. جميله جدا، بس فاضل حته. يعني حته بتعمل قد ايه دي؟ مين حبايبي؟ مين يا عبد الله؟ ام عبد الله عارفه ان انا بحب الحاجات دي. تقول لي يا حبايبك اهو. بصوا باخد الحاجات دي بحطها على المفارش اهي، بلزقها واحطها على المفارش بتاعت بقى التسريحه بتاعت النيش، على حسب. شنطه بحالها اهي فيها القصايص اللي انا بقول لكم عليها اهي. بصوا اهي، بصوا شكلها حلو ازاي. الشكل بتاعه جميل قوي. فيه لولي. بصوا اللولي. اللولي ايه يا بنات؟ كبس. بصوا يا بنات ده 3 ب 10. اللون بتاعه هو اللي عجبني قوي، لون اوكسي، بني في اوكسي، بس حلو قوي. هم دول اللي باقيين عندها. ال3 ب 10. ده فستان ب 150 جنيه. هو ماله بتاع واحده قصيره ليه يا بنتي؟ بتاع اسماء. ممكن حلو.
ب 150 جنيه الفستان ده جاهز اهو. يلا مين اللي عايزه وعليه؟ بصوا يا بنات دي اكياس فيها ايه؟ فيها ورده اهو صغير. في ناس كانت بتسال عليه بتحطه على الفساتين بتاعت الاطفال. في ورده زي كده شايفينه. في ايه بقى؟ في كريستال اهو زي ما انتم شايفين متقفله جاهزه. الورده بجنيه من دي. الورده بجنيه. ده كيس اهو مليان. وحطي الثانيه كده بجنيه. الورده بتقولك بجنيه. اللي حابب بقى يعمل مفارش بتاعه بتاع ده نيش حلو الكيس ده قوي جميل. في منها صغير خالص اهو. في منها الكبير حلو قوي. بصوا عندها اساتك. المتر بكام الاستك؟ 25. الخمسة ب10. يعني المتر ب2 جنيه والكيلو ب100 جنيه. اللي عايز بالكيلو موجود واللي عاوز بالمتر موجود. ونقفل الفيديو على كده ونقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.